اليك la liste اليك عبدو كاع ما يبطاش عليك. منا بوكرا داير شعر، هاي la liste اخوتي. المهم في الحراسة عندنا بمبوط، زيدان، موندريا. موندريا جابها زعما عوض به قندوز، واحد خاوي بدله بواحد خاوي. défense عندنا بالغالي، ايت نوري، عطال، دورفال، حجام، بالعيد، بن سبعيني، شرقي، ماندي، طوغاي. طيب تما نتايا طوغاي داه من coupe d'Arabe، شو ولا عباده ما جاباش. ما عليناش، ها سيدي العب في شلف، انا يخمو كيما هكا. milieu terrain بن ناصر، زروقي، زرقان، بوداوي، عوار، شايبي، مازو. ما كان لا فيكتور لك حل لا حماد عبد اللي باش تعرف باللي شاشرة. ما سمحوا لنا، الله يفتح عليكم، مسحوها في وجهنا. l'attaque عندك عموره، قبال، رياض محرز، حاج موسى، بولبينا، بقرار، بونجاح ورضوان بركان. تما اللي كانوا في l'équipe في ال B طوغاي وبركان، صايوا غير هادو جاب، غير طوغاي وبركان من l'équipe B. ما تبقى كاع تاعها عاود ردهم وقال هذا بداك نهار في conférence de presse باللي ما غاديش نبدل رايي من الصفر الى 100%. هذه هي قائمة اخوتي اللي غادي نروحوا بها للمغرب نلعبوا بها coupe d'Afrique. خلوا لي رايكم عليها في التعليقات، ما تنسوش المتابعه، غير جديد مع عبدو فوت. نموت عليكم كاع انتم اخوتي، السلام عليكم وال partage.